بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. يخبر سبحانه وتعالى عن حرمة هذا البيت العتيق وعن المنافع العظيمة والأهداف الجليلة التي من أجلها أقامه الله تبارك وتعالى في هذا المكان، وأن الله تبارك وتعالى بعد أن أمر إبراهيم ببنائه بواه له سبحانه وتعالى وبناه، أمره أن يؤذن في الناس بالحج، وأخبره بأنه سيأتيه الناس من كل مكان وعلى أقدامهم يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم في الدين والدنيا ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم بعد هذا ليقضوا تفثهم، بعد الذبح الذي يكون في هذه الأيام المعلومات وهي أيام التشريق. يبدأ الذبح في فجر العيد اللي هو اليوم 10، ويستمر 4 أيام التشريق اللي هو يوم النحر، و3 أيام بعده هذه الأيام التي يذكر اسم الله تبارك وتعالى فيها على بهيمة الأنعام التي تهدى للبيت شكرانا لله تبارك وتعالى وامتثالا لأمره بالذبح على هذا النحو، وكذلك نسكا لأن الله تبارك وتعالى قد فاد في هذا المكان عبده ورسوله إسماعيل عليه السلام بعد أن اختبره الله تبارك وتعالى واختبر الأب بأن يقتل ابنه، وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى؟ قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. وقال تبارك وتعالى وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم. فشرع الله تبارك وتعالى لنا كذلك هذا الذبح تذكير بنعمة الله تبارك وتعالى على هذين العبدين الصالحين الرسولين الكريمين إبراهيم وإسماعيل، وكذلك تذكير ببهيمة الأنعام التي يسرها الله تبارك وتعالى لعباده، منها طعامهم أكلهم، أشرف الطعام اللي هو اللحم سيد الطعام، واللبن الذي هو كذلك أشرف طعام وأكملها منافع شملها، وكذلك ما في الأنعام أخرى من الأنعام حمولة وفرش. فرش كذلك لهم صوف من صوفها ووبرها وشعرها، فأمر عظيم جدا منافع هذه. فهذا تذكير كذلك بهذه النعمة ليذكر اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها أيها الخلق الله تبارك وتعالى وأطعموا البائس الفقير.
وذكرنا بأن النبي صلى الله عليه وسلم يعني في هديه صلى الله عليه وسلم أكل من كل، شرب من مرق من كل، من ذبح 100 ناقة فشرب من مرقها كلها. وهذا أمر لصاحب النسك أن يأكل من نسكه وأن يطعم البائس الفقير ممن يحضرون في هذا المشهد أو من سكان يعني هذا المكان أو ممن وراءهم، فإنه قد يعني شرع كذلك وأبيح يعني حفظ هذه الهدي والسفر به وإهداؤه لمن هم خارج المسجد الحرام. ثم ليقضوا تفثهم، ليقضوا ينهوا. التفث هو الشعثة التي تنتاب الحاج من فترة الإحرام، فإن فترة الإحرام فترة منع الحاج فيها من الزينة ومن قص الأظافر وإشارة وإزالة الشعور الزائدة وقص شعره، لا يقص شيئا يعني من شعره ولا يأخذ من أظفاره ولا يتطيب، فتنتابه مع السفر وأداء المناسك يصير أشعث أغبر، كما وصف الله تبارك وتعالى يعني العباد عندما يأتون إلى يعني الحج ويكون في يوم عرفة الذي هو قمة يعني الحج، انظروا عبادي أتوني شعثا غبرا ضاحين، يباهي الله تبارك وتعالى به الملائكة. فالتفث هو ما يصيبهم من هذا، من ما ينتابهم من طول مدة ترك يعني الزينة في هذا الوقت. وليوفوا نذورهم، ليوفوا نذورهم، كل ما نذروه للبيت وليكون في هذا الوقت الشريف والمكان الشريف، فعند ذلك كذلك يوفي هذا النذر. كل ما النذر هو ما يوجبه العبد على نفسه أمر الله ما أوجبه عليه، ولكن الواجب الفرض هذا كالصلاة الخمس، كالصلوات الخمس وصيام شهر رمضان. وأما النذر فهو ما أوجبه العبد على نفسه قربة وطاعة لله تبارك وتعالى في غير ما أوجبه الله جل وعلا، فهذا يوفي بهذا النذر الله تبارك وتعالى. وليطوفوا بالبيت العتيق، يطوفوا بعد ذلك بالبيت العتيق، والبيت العتيق هو كعبة الله تبارك وتعالى. وقيل إن تسمية الله تبارك وتعالى له العتيق، يأتي العتيق بمعنى القديم، فهو البيت القديم الذي هو أول بيت وضع للناس في هذا المكان. وكذلك معنى أنه العتيق من العتق، أن الله تبارك وتعالى أعتقه من الجبابرة، ما أحد يقدر يتسلط عليه، لا يتسلط عليه جبار بهدمه وإزالته إلى أن يشاء الله تبارك وتعالى، هذا في آخر الزمان. ولكن بناه إبراهيم، والله تبارك وتعالى هيأ له الحفظ على كل هذه السنين المتطاولة، بقي محفوظا بحفظ الله تبارك وتعالى، لا يستطيع جبار أن يزيله مكانه. ولما قصده بعض الجبابرة ليكيده كاده الله تبارك وتعالى وأهلكه، وهو أبرهة الحبشي عندما خرج له من اليمن يريد أن يزيله بعد أن بنى، كان الحبشة النصارى ونصروا كثير من أهل اليمن، وأرادوا أن يكون الحج ومجيء الناس إلى كنيستهم، بنى كنيسة عظيمة في اليمن ليدعو الناس إليها. فقام عربي وتخلى بكنيسته هذه، ثم عزم بعد ذلك على أن يخرج ليهدم الكعبة. فعندما وصل إلى وادي محسر في قبل منى أهلكه الله تبارك وتعالى، كما قال جل وعلا: ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل لم يجعل كيدهم في تضليل، كيدهم في أن يزيلوا بيت الله تبارك وتعالى هذا.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول، تهرت أجسادهم، وقع فيهم يعني الوباء وتساقط الجيش ديت. ولما عاد ورجع يعني أبرهة سقط جسمه قطعة يعني في الطريق. فالله تبارك وتعالى يعني أفناهم، قتلهم في هذا المكان في وادي محسر، ثم فلول هذا الجيش تساقطت في عودته. فهذا بيت عتيق معتق، اعتقه الله تبارك وتعالى من أن يناله جبار فيتسلط عليه. ويكون أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن هذا لا يكون خراب البيت إلا في آخر شيء. قال: كأني بذي السويقتين من الحبشة، يعني على ظهر الكعبة يهدمها حجر. وقال: يهدم الكعبة ذو السويقتين. السويقتين يعني ساقيه دقيقتين هديت. يقول: كأني بمعوله يقوم على البيت وديت. وهذا في آخر الزمان، عندما يعني لا يصبح هناك من يقول في الأرض الله الله، ترفع المصاحف، يأتي المصاحف تمر الملائكة فلا فتترك شيئا من القرآن إلا يعني وأخذته ومحت، ثم البيت كذلك يخرب، ثم يبقى الناس يعني همج لكع ابن لكع، لا ينكرون منكرا ولا يعرفون معروفا، وينسى اسمه ذكر الرب تبارك وتعالى. هذا لا يكون إلا في آخر الزمان. وليطوفوا بالبيت العتيق الذي اعتقه الله تبارك وتعالى، هذا العتق من الجبابرة. ذلك قال جل وعلا: ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. إشارة إلى ما ذكره الله تبارك وتعالى من كل يعني هذه الأخبار والأحكام والمعجزات الباهرة له سبحانه وتعالى. قال: ومن يعظم من الخلق حرمات الله فهو خير له عند ربه. حرمات الله نسب الله تبارك وتعالى هذه الحرمة إليه، ومعنى أنها حرمة أنه أمر حرمه الله تبارك وتعالى، حرم المساس به، إزالته، الاعتداء عليه. فهنا حرمات الله كل ما هو منسوب، وأنه يعني حرم الله تبارك وتعالى العدوان عليه بأي عدوان. فالكعبة من أعظم حرمات الله تبارك وتعالى، لأن هذه البنية نسبت إليه سبحانه وتعالى، ولذلك كل من أرادها بسوء أذابه الله وأهلكه الله تبارك وتعالى. المسجد الحرام، أهله، المشاعر، الأماكن هذه، الصفا، المروة، زمزم، هذه كلها من حرمات الله. الحاج الذي يأتي ويلبس هذا الشعار وهو يقول لبيك اللهم لبيك، فهو يأتي وهو أعظم من الكعبة. هذا أعظم حرمات الله تبارك وتعالى، الحاج. الله يقول: يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانه. هذه مجموعة يعني حرمات الله تبارك وتعالى. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام، اللي هي 4 أشهر الحرم، وهذه حرمت لأجل البيت، لأجل الحج. 3 شهور متوالية التي فيها الحج، وشهر منفرد وهو رجب، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم، هذه متوالية، ورجب اللي هو الشهر السابع في ترتيب يعني الشهور العربية كما يعني رتبها عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه بهذا الترتيب. فهذه ولا الشهر الحرام ولا الهدي، ما يهدى للبيت من غنم أو من إبل أو من بقر يهدى البيت، ولا آمين البيت الحرام، آمينه قاصدينه. كل من يقصد البيت الحرام فهو من حرمات الله ومن شعائر الله تبارك وتعالى، يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. فهذا يريد فضل ربه تبارك وتعالى، إياك أن تتعرض له، فإياك أن تظلم وأن تعتدي على من يؤم بيت الله تبارك وتعالى. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم لما طاف بالبيت قال: ما أشرفك وما أكرمك على الله، والله إن المسلم لا أشرف منك وأكرم على الله منك.
فلا شك أن حرمة المؤمن أعظم من حرمة الكعبة. حرمة المؤمن والاعتداء عليه أعظم. فالمؤمن هذا يعني جوهر مكرم، فجوهر الإنسان مكرم، وهذا مكرم أكرمه الله تبارك وتعالى بالإيمان والعمل الصالح. لذلك العدوان على المؤمن شيء كبير. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. فهذا المؤمن إذا كان في قاصد بيت الله تبارك وتعالى فهو هنا من أعظم شعائر الله. ذلك ومن يعظم حرمات الله، ما حرم الله تبارك وتعالى العدوان عليه المؤمن، وخاصة إذا كان في وقت الحج وكل هذه المناسك مكانا وزمانا. ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه، خير له أن يعظم حرمات الله. ويأتي كذلك في معاني تعظيم حرمات الله يعني إكرام هذا الأمر. يوم كيوم عرفة يحترم، لذلك شرع الله تبارك وتعالى لنا الصيام فيه لمن ليس في عرفة. مكان ينظف، كالبيت ينظف، كعبة تطهر، مسجد الله يمنع عن أي دنس وعن أي إثم وعن أي قذر. ناقة مهداة لبيت الله تبارك وتعالى تهدى وتوجه ولا تهان، لأنها هذه أصبحت شعيرة من شعائر الله ومهداة لبيت الله. وهكذا ساكن في جوار هذا البيت يكرم لسكنه وبقائه يعني في هذا المكان. حاج يكرم ويخدم لأنه آت إلى هذا المكان. كل هذا من معاني تعظيم حرمات الله. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. ثم قال جل وعلا وأحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم. أحلت بالبناء لما لم يسمى فاعله هنا، والمحل هو الله تبارك وتعالى. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم. الأنعام هذه النعم الأربعة أصناف من هذه الحيوانات التي أبيح لنا يعني أكلها: الغنم، ماعز والضأن والإبل والبقر. إلا ما يتلى عليكم، إلا ما يتلى عليكم بوصف معين، فإن الله تبارك وتعالى قد حرم بعض هذه كالدم المسفوح، وكذلك ما يذبح منها لغير الله تبارك وتعالى، كما قال جل وعلا حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. ثم ذكر الله تبارك وتعالى أنواع من الميتات إذا ماتت بهذه الصفة فهي ميتات كذلك، اللي في قول الله تبارك وتعالى والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم، فهذه تابع الميتات. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم، يعني ما يتلى عليكم ما أنزله الله تبارك وتعالى في القرآن مما حرم هذه، فهذه تخرج منها. فاجتنبوا الرجس من الأوثان. الاجتناب هو أن تكون في جنب، يعني ابتعد عنها. الرجس من الأوثان، الأوثان جمع وثن، والوثن هو يعني ما عبد من على شكل صورة أو شكل غير صورة، يعني كصورة حيوان أو إنسان أو كذلك حجر أو يوضع للعبادة. فالوثن يشمل ما له صورة وما ليس له صورة كذلك. فاجتنبوا الرجس أنها نجسة، أنها قذرة، نجسة، نجاسة يعني حكمية، فقد يكون هذا من الحجر أو من الخشب أو من الذهب أو من الفضة، لكنه نجاسته هنا في حكمه أنه أقيم ليكون يعني شعارا للشرك والندية لله تبارك وتعالى في أخذ حقه من حقوقه جل وعلا. فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. تجتنبوا ابتعدوا قول الزور. قول الزور، أصل الزور هو الميل، ويعني القول المائل عن كل قول مائل عن حقيقته فهو زور. يعني اجتنبوا الكذب كله واجتنبوا قول الزور. فجمع الله تبارك وتعالى بين يعني
الشرك بالله تبارك وتعالى وقول الزور اللي هو الكذب. وكثيرا ما يكون يعني النهي عن هذا لتعظيم الزور، كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه، قال ألا أخبركم بأكبر الكبائر؟ قال قلنا بلى يا رسول الله، قال الشرك بالله وعقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس فقال ألا وشهادة الزور، ألا وشهادة الزور، ألا وشهادة الزور، حتى يقول راوي الحديث وهو أبو ذر رضي الله تعالى عنه حتى قلنا ليته سكت، يعني من تكرير النبي ومن تشديده في يعني قوله الزور. فالزور يأتي دائما مقترن بالشرك، وكأن دائما الكذب هو الذريعة إلى الشرك، لأن الشرك كله يقوم على الكذب، كل الشرك إنما يقوم على الكذب، افتراء. فمن الذي نصب هذه الآلهة لتكون آلهة مع الله تبارك وتعالى؟ قول الكذب. بالكذب كذب في أن الملائكة يشفعون، في أن عيسى إله مع الله تبارك وتعالى، في أن هذه الأصنام تنفع وتضر، كلها أقوال قائمة على الكذب. قال فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله غير مشركين به. حنفاء جمع حنيف، والحنيف أصل الحنف في لغة العرب هو الميل، ومنه يقال لمن قدمه مائلة أحنف. الأحنف هو الذي تكون قدمه غير مستوي إنما مائلة. الميل هنا في معنى الحنيف لله هو المائل عن كل طرق الشرك، يميل عن كل طرق الشرك إلى طريق الله تبارك وتعالى. وقد وصف الله تبارك وتعالى إبراهيم بهذا، وذلك أنه ترك كل طرق الشرك التي يعبدها الناس واتجه إلى طريق الرب سبحانه وتعالى. وأوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. فإبراهيم كان حنيفا أي مائلا عن كل طرق الشرك إلى طريق الرب تبارك وتعالى. فكونوا أيها العباد حنفاء لله، يعني تاركين ومائلين ومبتعدين عن كل طرق الشرك إلى طريق الرب سبحانه وتعالى غير مشركين به. كذلك غير مشركين به هي تأكيد ووصف لمعنى الحنيف، لا تشركون به. الشرك بكل معانيه، فالشرك قد يكون في نسبة يعني إله له صفة الرب تبارك وتعالى، جعل ما ليس يعني جعل المخلوق أعطاه صفة أو أكثر من صفات الرب تبارك وتعالى، أنه يخلق أو يرزق أو يحيي أو يميت أو يسمع كما يسمع الله أو يبصر كما يبصر الله تبارك وتعالى، أو له صفة من صفة الرب تبارك وتعالى. الله صفاته يعني لائقة بذاته سبحانه وتعالى، وصفة العبد مناسبة لحاله. فكل من أعطى وصفا للمخلوق كوصف الله تبارك وتعالى بأنه يحيي يرزق فهذا أشرك بالله تبارك وتعالى، شرك في صفة الله. وكذلك شرك قد يكون في الذات، أن قالوا ذاته كما تقول يعني النصارى في عيسى عليه السلام بأن ذاته ذات المسيح هي ذات الرب تبارك وتعالى شيء واحد. يقول لكم هم واحد بالذات، الله الأب والابن وروح القدس يعني إله واحد بالذات، ثلاثة بالأقنوم. هذا شرك بالله تبارك وتعالى، جعل مخلوق ذاته ذات الإله الخالق جل وعلا. أو الشرك في الحقوق، فالله تبارك وتعالى له حق على عباده وهو أن يعبدوه وحده سبحانه وتعالى بصنوف العبادات التي شرع الله بها ليعبد، كالقيام بين يديه، الركوع، السجود، الذبح، النذر، الخوف منه، الطلب منه، الدعاء له. هذه حقوق له سبحانه وتعالى لا تجوز لغيره. فكل من صرف شيئا من هذه للمخلوق يبقى مشرك بالله، اعطى حق الله تبارك وتعالى لغيره. فكل من أعطى حق الله عز وجل لغيره فقد أشرك بالله تبارك وتعالى. كذلك من معاني الشرك في التشريع، الله تبارك وتعالى له الحق وحده في أن يحل ويحرم ويشرع لعباده، فهو الذي يشرع لعباده سبحانه وتعالى الطريقة والمنهج والشرعة، والحكم له، الحكم الشرعي له كما له الحكم الكوني القدري. فالأمر له، ألا له الخلق والأمر، فكما أن الخلق كله له فالأمر له سبحانه وتعالى. فكل من أعطى مخلوق جزء من الأمر مع الله يبقى أشرك بالله تبارك وتعالى، أحل، حرم،
دون أمر من الله تبارك وتعالى من عند نفسه، حد حدود، صفص ديت، حسن هذا، قبح هذا، دون أمر من الله تبارك وتعالى، فهذا يعني قد أشرك بالله تبارك وتعالى. غير مشركين به، أي نوع من أنواع الشرك، حنفاء لله غير مشركين به. ثم بين الله تبارك وتعالى يعني بؤس وخزي وفضيحة وهوان الكافر، فقال: ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. يعني هذا إلى خسار ودمار وعدم. وضرب الله مثل يعني من يشرك ويتعلق بشيء من هذه التي جعلها إله لله، وحول يعني حق الله تبارك وتعالى إلى إله هذا. قال: ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير. لو أن إنسان خر من علو ثم جاءت الطيور يعني تناوشته وتخطفته، كل يأخذ مزقه من لحمه ناحية. واحد خر من السماء، لا شك أنه إذا ارتطم بالأرض مات، وعند ذلك تأتي الطير وكل طير ينهش قطعة من لحمه ويعني يطير بها كل مطار. هذا ضاع، يعني ضاع ضيعة ديت، فخر لا أحد عنده، لا يعني هباء. فهذا حال هذا المشرك، أنه ليس إلى يعني ركن يحفظه ولا إلى مكنه، ما له أي نوع من التمكن، وإنما يضيع هذا الضياع. أو تهوي به الريح في مكان سحيق، الريح تحمله ثم تلقيه في مكان سحيق، بعيد عن عمران، بعيد عن أهل، بعيد عن وطن، بعيد عن الناس، ويبقى ضائع هائم في وادي سحيق. الشيء السحيق هو البعيد، يعني بعيد كل البعد عن إنسان عنده، ضائع. فهذا يضيع. فالكافر ضائع لأنه لا مولى له، لا مولى له، لا سند له. فشبه الله تبارك وتعالى ضيعة الكافر على هذا النحو، أنه يكون حاله كهذا الحال. ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. يعني احذروا الشرك، لأن هذا حال المشرك في النهاية. شبه النبي صلوات الله وسلامه عليه كذلك أن هذا نفس هذا يكون للكافر المشرك عند الموت. فقد وصف النبي صلى الله عليه وسلم صعود روح المؤمن والكافر. فروح المؤمن يتلقاها ملائكة الرحمة، يحنطونها بحنوط من الجنة، يكفلونها بكفأ من الجنة، يصعدون بها يعني إلى السماء. كلما مروا على ملأ من الملائكة شموا كأطيب نفحة مسك وجدت في الأرض، حتى يأتون بها إلى السماء التي فيها الله. ثم يقول الله تبارك وتعالى: يعني أرجعوا روح عبدي إليه فإني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى. فترجع إلى قبره وترد إليه روحه، يأتيه ملكان يسألانه: من ربك، ما دينك، ماذا تقول في هذا الرجل، إلى آخر الحديث. أما الكافر والمنافق فإنه تنتزع روحه. يقول النبي: يأتي ملك الموت فيجلس عند رأسه ثم يقول: روحي اخرجي أيتها الروح الخبيثة، كانت تسكن في الجسد الخبيث، فتتفرق، تخاف منه فتدخل في أعضاء هذا الميت. يقول النبي: فينتزعها، يعني ملك الموت ينتزع روح هذا الكافر كما ينتزع السفود من الصوف المبتل، مثل ما ينزع سيخ اللحم من الصوف مبتل، لأن الصوف يعني إذا ابتل يقوم تشتد نسيجه، فهذا وصف النبي له. تأخذه ملائكة عذاب معهم حنوط من النار عياذا بالله وكفى من النار، ويصعدون بها، يخرج نتنها، تقفل السماء في وجهه هذه الروح، يلقونها إلقاء إلى الأرض
وتلا النبي قول الله تبارك وتعالى: ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. سنعود إن شاء الله إلى هذه الآية لبعض تفصيل إن شاء الله في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.